احنا جينا. كيفكم، شو اخباركم؟ وان شاء الله تكونوا تمام. ورجعنا لكم فيديو جديد مع النش كريم واندريس من قناة وانا هاوس. الفيديو اليوم يا جماعة احزر الالوان مع الاناني، بتحبي تشرحي عنه؟ لا انا برايي انه ما انا ما بده شرح، ما بده شرح. لازم يكون نفس القنينة اللي تحت. ايه. قولوا لهم كمان كل عام وانتم بخير. ما بنعرف اذا نحن عم امتى ما بنعرف رمضان صار الفيديو حينزل. الفيديو الاول ولا الثاني، لانه قلنا لهم بهذاك الفيديو. صح، فكل عام وانتم بخير، ما بعرف اي فيديو حيكون. صح، فكل عام وانتم بخير ورمضان كريم علينا وعليكم. ينعاد عليكم بالصحة والعافية. وما تنسوا من ال like وال share وجرب الغير. وخلونا نفوت بالفيديو. Let's go. بلش انت. انا بدي بلش؟ بلش حجر ورقة مقص. حجر حجر ورقة مقص. بلش بالاحمر، هي اسهل شيء حيكون، يعني هي بس هيك round تحمر. واحدة صح. واحدة صح؟ واحدة صح. الله عنوشي. شليها شليها حبيبتي شليها، هي بس كانت تحمى. يلا يلا اللي يلا، ما يلا. باي اللي باي. بعده اللي بعده اللي بعده. انا مع اني خسرتك ولا حاول؟ لا بلشي انت، مع انك خسرتيني، انه خسرتني ما في، صرت انا خسران، هو مشترك. شو؟ واحدة صح. واحدة صح. بس شو غيرتي انت؟ هدول اثنين. واحدة صح. Okay واحدة صح، يا هي يا هي. بتعرف شو والله. اعمل؟ شو رح تعمل؟ اعمل هالحركة لانه عارفة Okay. صح. ولا واحدة صح. ها ها، تستنتجي انه هي مكانها هون، والخضرة هون مكانها. ولا واحدة صح. نعم. ولا واحدة صح. هلا الخضرة هون مكانها، الحمرا مو هون، انت بدلتيهم هيك مو؟ Yep، بدي اعرف تعال نشوف الثانية. هيك. واحدة صح. واحدة صح، يا هي يا هي. لك شو الذكاء انت يا زلمة؟ حبيبي عم نتناقش. بسم الله عليك. هلا رح اعمل حركة مشان ما اشطش حالي، بس اني ارجع صحيح على محلها. اثنين صح هلا لهلا في. اثنين صح. طيب احذري شو رح اعمل حركة لاعرف اذا هي او هي. Okay. راقبي وتعلمي. Okay. طيب ليش عم تغير الصح؟ ولا واحدة صح. ولا واحدة صح، معناتها الحمرا هون والخضرا هون، نقدر نرجعهم. لا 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 ترجعهم، لا لاني ضايقت منك انك تروح تستخدم الصحيح. لا بس خلص عرفنا لك إنه ما هي- بتستخدم الصحيح. ما بتدخل يا هي، هي عادات فيني انا، system عندي، شو دخلك انت؟ انطر. ولا واحدة. ولا واحدة، يلا. رجعت من اول شيء. رجعنا من اول شيء. الخضرا هون. نعم. الحمرا هون. نعم. تمام، شكل الاورنجية هون. واحدة صح، تنتين صح، يا وحدة صح، واحدة صح. واحدة صح. يا الاورنجية. شوف شو رح يصير هلا، شوف. شو الذكاء انت اسمس. شوف شو رح، احضر احضر. هي هون صاروا اثنين صح؟ واحدة صح. نعم. انا انت ضيعتيني على فكرة. لا معلش ضيع، أنت ضيعت. مشان الله تضيع، مشان تتعلم تغير الخضرة من محلها. حبيبتي الخضرة هون والحمرا هون، مشان ماشي الله. ماشي ماشي يلا. شو كم وحدة صح؟ هلا بالموجودين واحدة صح. ضيعتيني والله، انت ضيعتيني. حتاكل قتلة. والله ضيعتيني. حبيبي لا بتغير الصحيح، لا بتغيرها، معلش ما تتفهم، لا بتتفهم. شاكر شاكر، انت اللي شاكر يا اخوان، انت اللي بدأت. لا يا تنتين صح. تنتين صح اللي هي الخضرة. لك لك عم يضايقني، عم يستفزني، لك الخضرة لا طلعتها وانت قاعد عم تلونحني فيها يمين يسار. يلا ايه تفضلي. جكارة. عم تورول. في واحدة صح هلا. الحمرا هون. تنتين صح. واحدة صح. والله ضيعتيني، ما بدك اسمع. اثنين صح؟ اثنين صح. ابلع على والله والله شنشتيني. لا لا انا بعرف الحمرا حبيبي. الحمرا وين كانت؟ ما بيهمني ما بيهمني، انا ضدك. يلا اثنين صح؟ غير الخضرة والبرتقالية، لا تقرب عليهم. الخضرا والبرتقالية لا تقرب عليهم. طيب صوت هيك. اثنين صح. اثنين صح. اثنين صح، دوري. Wait هيك. اثنين صح. كمان اثنين صح. معناتها الحمرا هون. ثلاثة صح. ثلاثة صح. ايوه خلص هلا قولي لي، يلا قولي لي نكستي، يلا قولي نكستي. Oh مايو. Easy. Easy easy. ليش easy؟ ليش easy؟ Team work، team work. انا والله وياك مع بعض والله لازم easy. تعطيني، لازم كثير easy. تعطيني، طلعت. لازم ننبسط. ما حبيبي خربطت لي 100 مرة، يلا خلت لي الثانية، خليني اجيب يلا، الثالثة يلا. السباتة وخلاص. بلش كمان ولا اعطيك فرصة؟ بلش كمان ولا اعطيك فرصة؟ Ladies first. Ladies first. يلا بسم الله، بنبلش بالزهرية، بنحطها بدال الزرقاء. صفر صح. صفر صح، معناتها الزهرية مو هون والزرقاء مو هون. يكتشف الغامض والمثير، يستلذ بالعقل الكبير. طيب شوف لي هي. اثنين صح. صفر صح. نعم. واحدة صح. حلو، معناتها يا هي يا هي. طيب حنجرب هيك. صفر صح. حلو، معناتها الأورنجية هون مكانها، بقدر ارجعهم ولا لا؟ لا. الأورنجية هون. واحدة صح. واحدة لا صح. صفر. صفر صح. إيمان وحش. طيب حرجع أول شيء الأورنجية مكانها مشان ما ترجع تششني هي. واحدة صح، تفضلي كملي. واحدة صح لهلا. واحدة صح اللي هي. Okay wait حجرب هيك. متذكر اني عملت. شوف لنا هي. لهلا واحدة صح. طيب نغير هدول القسمة في كلها. هون شقفة كاملة. هيك. اثنين صح. اثنين صح. اثنين صح، معناتها يا هي يا هي. زرق انا بقول. يا جماعة يا جماعة مشان الله حدا يقول له لكريم حاج يتذاكى. لك حبيبي اعمل لك الزرقاء، بتروح بتغير الزرقاء، ليش بتقرب على انا مني؟ واحدة صح. okay خلص، بس تاكدت انه هي الزرقاء هون، بس عم بتاكد، عم بعمل test فقط. طيب انا هلا شو بستفاد من انا هلا برجع، انا بدوري بدوري. ماشي. مصطفى عم يخسر. بعدين انت وماي ومدري شو. لهلا وواحدة صح. okay بنرجع هي لمكانها مشان يصيروا ثنتين صح؟ ثنتين صح. انا ما فكرت رح اقول ثلاثة، تعال نجرب هيك. ثلاثة صح. يا الله يا حلو، الله. معناتها شكلها يا هي يا هي. معلش اعمل test ولا ما اعمل test؟ عملت تستاتك حبيبي، عملت تستاتك لأنه انا عم فوز بزي. لا ما حاعمل تستات، شوف لنا هي bro. ثلاثة صح. انت قلت لك هدول ثلاثة صح؟ انا كثير حاسسني قلبي انه هدول ثلاثة صح. okay طيب. إذا بدك وما تتوتر أنا بعمل لك هالتجربة هلا، بس بعمل لك إياها على الذكاء وين شوي، اصبر علي مثلا. تفرج تفرجوا على الذكاء بس يطلع. ها ها ها. ثلاثة صح. ثلاثة صح، يعني ثلاثة صح. هيك اللي أنت غيرت ومدري شو غيرت، معناها هدول لازم نرجعهم، معلش رجعهم، هيك صاروا أربعة صح؟ هيك أربعة صح. حلو. أربعة صح، حلو. واحد اثنين ثلاثة شو أربعة. غيرت هنيك؟ سودا سودا. أتوقع يعني. شو عم تحركوا يا شو؟ انت ما مبينة معك من تحت؟ مبينة معك نفس القنينة؟ عن جد كل مرة عم يسألني شو حركت. خمسة صح. خمسة صح، easy، معناتها هي وهي بنقول GG. غبي. ايه كانوا خمسة صح، هلا بس فيك ترجع الشيء اللي عملته انا مشان يرجعوا خمسة مشان. ليش لرجع شيء؟ لا ما بدي هيك نعمل، يلا. ثلاثة صح. حالك شو ذكية، شحلة شحلة من الذكاء وال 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 عم تشرطه. هيك حمودة. ايه حمودة، أربعة صح. تفضلي خلص GG. خمسة صح. معناتها هيك. complete صح. ابلع لك علوي. لا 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 انت ما حزرت غير السودا، انت ما عرفان هدول انا اللي مظبطها صار لك ساعة عم طالع فيها. والزرقاء والخضراء والسودا وهدول كمان عرفتهم لو ما عندي بس هلا هلا حيفوت لون اضافي واللي هو الابيض. يلا اخر. اوه انا بلش، جاهز؟ جاهزين؟ يلا اول حركة رح ابتدي بشو؟ باللون الابيض، انا بتعرفي قلبي ابيض وهيك. طيب بلش بلش مع الاسود. واحد صح. واحد صح. بدك اثنين صح كمان؟ شفتي؟ شفتي الذكاء؟ يا هي يا هي. صفر صح. لا واحد صح. تمام مرتاحة، مالي مرتاح. لا انه لساتها واحد صح. صح صح، معناتها الاورنجية بالتأكيد. صفر صح. ايوه تمام، الوضع مخيف. ما تقربي على الاورنجية. صفر صح. طيب نرجع هي الاورنجية مشان نأمن عليها، خلص الاورنجية واحد صح. استنى. ايوه يلا روحي اللي بعده بابا. اثنين صح. اثنين صح، يا هي يا هي. لا ليش عم نحكي ذكاء هذا؟ طيب كثير عم يستفزني، كثير عم يستفزني. اسمعوني، اثنين صح، شوف لي هي. وحدة صح. حلو، معناتها البيضة هون، البيضة هون اورنجية أول وحدة، easy. وحدة صح. طيب هلا هيك صاروا اثنين. اثنين. okay تفضل. ثلاثة صح. اوه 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 كمان. أربعة صح. أربعة صح. أربعة صح. يلا يلا جيبي لي، تفضلي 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 خذي راحتك. أيوه أربعة صح. حلو كثير. عشان تعرفي ما تذكريني امسكي هي. غبي. أنا غبي، أنا غبي، أنا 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 الغباء بذات نفسه. اثنين صح. خلص أنا مو هيك بدك، أنا هيك بدي كمان. هي صح ولي هيك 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 مشان تعرف تلمس شغلات الصحيحة. لا أنا حطيت شيء صح، أنا متأكدة. أربعة صح. I know. يا أخي أنا فت بالحيط. بتستاهل. الأبيض معناتها. okay الأسود هون، هي بنرجعها مع هي. أربعة صح. أربعة صح. أربعة صح. معناتها ما تغير شيء. حلو، خمسة صح. I know it. وحشة سوردينة. حبيبي حتاكل، اعطيني قولي لي برجلك، اعطيني اياها. شفتي هي الحركة؟ ستة صح. 3 4 5 6 7 8 العمى بعد هيك. خمسة صح. خمسة صح، okay. قديش كانوا؟ ستة هن مو؟ لازم. ستة صح، برافو برافو، يلا يعطيك العافية. لازم، ما بتقدر. يا كلبة. هاي؟ خمسة صح. أربعة صح. ثلاثة صح. ثلاثة صح. كثير مستفزين، انت كثير مستفزين، شو عارفاني اضربك؟ صح ثلاثة صح. خلص هيك زبطنا. أربعة صح. أربعة صح، تفضلي مدام. أربعة صح. يلا دوختك ودوختك ودوختك ودوختني ويلا والله لا دوخك لسه. أربعة صح. أربعة لساتهم؟ أربعة لسه، يلا دوخ للا، يلا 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 يلا. ثلاثة صح. بلعب مع ولد صغير أنا، عم عم. شو بكم هيك اثنين صح. اثنين صح. ما قلت شو هي هي ما هي ايش حركتها؟ ثلاثة صح. هلا لسه دوري. ايه هي اكيد هي غلط، انا متاكدة انه هي من اول التحدي ما تحركت، اكيد غلط، انا بريد لا لحظة الأورنجية هون. ولك كبسوا يا حلوين، يسعد دينكم كلكم جميع. هي صح، بلا اجتهادات شخصية. هي صح ولا؟ لك عم تسأله وانت عم تجاوب. لأنه غبي. من أول اللعبة معتمدين إنه الحمارة الأورنجية صح، هو قاعد عم يكمش. والله الأورنجية حاسس شاكك إحساس هيك، إحساس بيجي إحساس الأم إنه غلط. الآن شو الصحيح؟ أربعة صح. أربعة صح، معناتها شكلها هي مكانها صح. طيب بنحط هي هون هيك. أربعة صح. أربعة صح، ما تغير شيء، تفضلي. خمسة صح. خمسة صح، معناتها السودا شكلها هون. طيب حجرب تجربة، شوف لي هيك. أربعة صح. حلو، معناتها بالعكس رجعيهم رجعيهم. رجعيهم. رجعهم. ليش عم؟ يلا ما حاعطيك اياها، لو بتشك حالك مش حاعطيك اياها. خمسة صح؟ ابلع، أنا مع كل هاد بعرف شو الصح. خمسة صح. انت بتعرف انه انا من البداية كنت بعرف والله ست وأنا اناني كمان. صح، بس انت بس شوشت والله انت شوشتني. شوشتيني. انت اسكت، انت اسكت واحضر الفيديو شوف حالك. انا عم بستنى صح. ينزل فيديو برمضان وان شاء الله اكون صايمه وانا عم بحضره مشان اتفشش فيك. ذاكرة سمكة عندك انت. يلا. يا ويلك كلهم صح. ابلع يا قط. معلش افهم شغله، كيف الحركة واحدة بتتحول من 4 صح ل8 صح؟ شو هاللبسة؟ شو من 4؟ كم واحد؟ لا، 5 صح. لا آخر شيء صارت 6 كمان. أنا سمعت آخر شيء 5. لا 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 في live تيك توك، شو كم واحدة كان عم يقول هذا ال bot؟ والله أنا مصححوه أصلا. شو هذا؟ يا جماعة والله كم واحدة 6 كان عم يقول صح؟ ليك 6. ليك 6. ما قال 6. ما قال 6. ميران قال 6. معلش معلش جماعة التيك توك تفضل تفضل على كاميرا. أنا ربحت أنا ربحت أنا ربحت أنا ربحت. والله عم بقول الحق عليك لأنك أنت بلشت تغير. لا لا لا. والى هنا نكون قد وصلنا نهاية البث لليوم يا حلوين، ان شاء الله تكونوا شو بس الفيديو ان شاء الله. نهاية الفيديو لليوم، ان شاء الله تكونوا انبسطتوا معنا. ان شاء الله تكونوا شفتوا كيف خسرت. ان شاء الله نكون قدرنا بشيء بسيط، نكون قدرنا نغير من mood كم، نشوفكم ان شاء الله الفيديو الجاي. بنحبكم بنحبكم كثير.